جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. ايه ايه، وقف عندك. بالتاريخ اللي عطانا اياه هذا الرجال لقينا هالبنت هون، وكانوا حاطينها على باب الميتم. لك شفتوا؟ هي هي بنت المدام نانديني. أخي هي بنت المدام نانديني وأنا متأكد. هي هي بنت المدام نانديني. يا حبيبتي،